مقدمة. وتناقش الرسالة التالية بعض فوائد وحكم الاختبارات والتجارب التي يواجهها الناس خلال حياتهم من أجل اتخاذ جانب مهم من جوانب الأخلاق الحميدة وهو الصبر. وجاء في الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2003 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى بأن أثقل شيء في الميزان يوم القيامة حسن الخلق، وهي من صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من سورة القلم: وإنك لعلى خلق عظيم. ولذلك فمن واجب جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أجل تحقيق الشخصية النبيلة. فوائد الاختبارات والتجارب. لقد أوضح القرآن الكريم أن المسلمين كفل لهم مواجهة الصعوبات والاختبارات طوال حياتهم. سورة البقرة الآية 155: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولذلك فمن المهم أن نتعرف على بعض فوائدها وحكمها حتى نزداد صبرا وطاعة لله تعالى فيها. الفائدة الأولى هي أنه من خلال الاختبارات والصعوبات يفهم المسلم بشكل أفضل قدرة الله تعالى اللامحدودة. يمكن أن يحدث هذا عندما يواجه المسلم صعوبة لا يستطيع علاجها بالموارد التي يمتلكها، مثل الرعاية الصحية الخاصة. وهذا الإدراك يلهم الإنسان أن يعيش في طاعة الله تعالى بتنفيذ أوامره والاجتناب عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر طوال حياته، وهو يعلم أن لا مال ولا نفوذ اجتماعي سيحميه من قضاء الله تعالى. فالاختبار أو الصعوبة التي تدفع المسلم إلى هذا الاتجاه قد تكون سبباً لطاعته وبالتالي سبباً لنجاته في يوم القيامة. والحكمة والفائدة التالية من الاختبارات أنها يمكن أن تؤدي إلى تواضع المسلم لله تعالى. عندما يعيش الشخص دائماً أوقات الراحة، فمن السهل عليه أن يصبح مغروراً وفخوراً بحياته وما يملكه. ومن المهم أن نلاحظ أنه لا يلزم سوى ذرة فخر واحدة لأخذ المرء إلى الجحيم. وهذا ما يؤكده الحديث الموجود في صحيح مسلم برقم 265. ويمكن للاختبارات والصعوبات أن تكسر هذا الكبرياء وتذكر المسلمين بضرورة التصرف كعباد الله تعالى المتواضعين. لذلك من المهم للمسلمين الذين يواجهون صعوبات أن يتأكدوا من إزالة أي علامات فخر عن أنفسهم من خلال الاعتراف بأن كل نعمة يمتلكونها لم يمنحها لهم إلا الله تعالى. في الواقع إن الافتخار بشيء مخلوق وهو ملك لشخص آخر هو ببساطة أمر أحمق. والحكمة التالية من وراء الاختبارات والصعوبات هي أنها تشجع المسلمين على الإخلاص الحقيقي في أعمالهم، أي القيام بالأعمال الصالحة فقط من أجل إرضاء الله تعالى. إن المسلم الذي يعاني من الصعوبات يدرك أن الشخص الوحيد الذي يمكنه مساعدته في لحظة حاجته هو الله تعالى، ولن يستجيب له إلا عندما يكون لديه الإخلاص. سورة الأنعام الآية 17: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. في الواقع حتى أن العديد من غير المسلمين يدعون الله تعالى بإخلاص عندما يواجهون ظروفاً صعبة. سورة العنكبوت 29 الآية 65: وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين ولكن عندما انقذهم إلى الأرض في الحال يشركون معه آخرين. وطوبى للمسلم حقاً إذا تمكن من الحفاظ على هذا الإخلاص في جميع أعماله، لأنه أساس كل خير. ومن المهم أن نتذكر أن من عمل من أجل إرضاء الآخرين سيقال له أن ينال أجره ممن عمل له يوم القيامة، وهو أمر لن يكون ممكناً. وهذا ما يؤكده حديث موجود في جامع الترمذي برقم 3154. فالابتلاء والصعوبة يمنعان حدوث ذلك للمسلم لأنه يشجعهم على الإخلاص. والفائدة التالية من الاختبارات والمصاعب هي أنها تجعل المسلم يرجع إلى الله تعالى بالتوبة الصادقة، وهو يعلم أنه وحده القادر على أن يغفر له وبالتالي يزيل عسره. ومعلوم أن الله تعالى يغفر لمن تاب إليه توبة نصوحا. ومن شروط التوبة النصوح الندم
والاستغفار لله تعالى، ومن ظلم، والوعد بعدم العودة إلى الذنب، وتعويض ما انتهك من الحقوق في حق الله تعالى والناس. إن البلاء أو الصعوبة التي تدفع الإنسان إلى التوبة الصادقة هي في الواقع نعمة عظيمة، وربما تكون سبباً في نجاته يوم القيامة. وعلى العكس من ذلك، فإن الشخص الذي لا يفهم هذه الحكمة الخاصة وراء الاختبار أو الصعوبة التي يواجهها لن يتوب توبة صادقة، وهذا السلوك لن يؤدي إلا إلى أقرب إلى الجحيم. على سبيل المثال، من يفشل في طلب المغفرة ممن ظلمهم سيواجه العدالة يوم القيامة. سيتم منح ضحاياهم حسناتهم، وإذا لزم الأمر سيتم إعطاؤهم خطايا ضحاياهم حتى يتم تحقيق العدالة، وهذا قد يكون سبباً في دفعهم إلى الجحيم. وقد سبق التنبيه على ذلك في حديث موجود في صحيح مسلم برقم 6579. والحكمة التالية من وراء الاختبارات والصعوبات هي إلهام المسلمين لأداء عبادة مهمة، وهي الدعاء إلى الله تعالى. وقد جاء ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 3371. والدعاء من أشد علامات التواضع والاعتراف بربوبية الله تعالى. ومن اهتدى إلى هذا العمل الصالح فقد اهتدى إلى حصول البركة في الدنيا والآخرة. وفي الواقع، فإن الحديث الموجود في صحيح مسلم برقم 6936 يضمن أن كل دعاء يتم أداؤه بشكل صحيح يقبله الله تعالى بشكل أو بآخر. ولسوء الحظ، عندما يعيش المرء أوقات الرخاء فقط، فإنه غالباً ما يهمل هذا العمل الصالح. فالحكمة المحتملة للابتلاء أو الصعوبة هي دفع المسلم إلى هذا العمل العظيم. والحكمة التالية من وراء الاختبارات والصعوبات هي أنها توفر للمسلم فرصة للصبر، وهذه صفة محبوبة صرح بها حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2011. والحلم هو الإخلاص في طاعة الله تعالى في اليسر والعسر بتنفيذ أوامر الله تعالى والامتناع من نواهيه، ومواجهة القدر بالصبر. والحلم يمنع من عبادة الله تعالى على حد الرضا به في الرخاء، والابتعاد عن طاعته في الشدة. يعد منع هذا الموقف أمراً في غاية الأهمية، لأن هذا الشخص سيخسر في النهاية في كلا العالمين. سورة الحج، الآية 11. ومن الناس من يعبد الله على حرف، وإذا مسى خير اطمأن إليه، ولكن إذا أصابته تجربة ينقلب على وجهه، فقد خسر الدنيا والآخرة. وبدون الاختبارات والتجارب قد يفشل المسلم في تبني الصبر الحقيقي وإظهاره، وبالتالي يحرم من الحصول على الكثير من الأجر من خلاله. والحكمة التالية من الاختبارات والمصاعب في الحالات التي ظلم فيها أحد الآخر هي الحصول على الأجر ومغفرة الله تعالى بالعفو عن الظالم. سورة النور، الآية 22. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ يرغب جميع المسلمين في مغفرة الله تعالى، ولكن في بعض الأحيان لا يقدمون التوبة الصادقة التي تمحو ذنوبهم الكبيرة، أو يفشلون في القيام بما يكفي من الأعمال الصالحة التي تمحو صغائرهم. في هذه الحالات يوفر الاختبار أو الصعوبة التي يسببها شخص آخر للمسلم فرصة مثالية للحصول على مغفرة الله تعالى من خلال العفو عن الظالم من أجله. وفي غياب هذه الصعوبة قد يواجه المسلم الله تعالى يوم القيامة دون أن ينال مغفرة الله، وهذه نتيجة كارثية. والحكمة التالية من وراء الاختبارات والصعوبات هي أن ينال المسلم محبة الله تعالى. سورة آل عمران، الآية 146. والله يحب الصابرين. وبالإضافة إلى ذلك، يمكن الحصول على محبة الله تعالى عندما يقوم المسلم بواجباته بإخلاص، ويؤدي الأعمال الصالحة طوعاً. وقد جاء ذلك في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 6502. لكن المسلم الذي لا يعمل بهذه النصيحة لا يزال بإمكانه أن ينال محبة الله تعالى بالصبر عند الشدائد أو الاختبار. ووفقاً للحديث السابق، فإن الله تعالى إذا أحب مسلماً سلط كل عضو في جسده على طاعته فقط.
نادرا ما يرتكب هذا المسلم الخطايا، كما أن الله تعالى يجيب دعاءهم ويؤويهم. ومن حصل على ذلك فلا شك أنه سينجح برحمة الله تعالى في الدارين. وأصل هذا النجاح هو الاختبار والصعوبة التي يواجهها المسلم بالصبر في سبيل الله تعالى. وهذا جانب من الأجر غير المحدود للصابرين المذكور في سورة الزمر الآية 10. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الحكمة التالية وراء الاختبارات والصعوبات هي أنها يمكن أن تؤدي إلى سعادة عظيمة لأولئك الذين يمتلكون المعرفة الحقيقية. وأهل العلم يدركون النعم العظيمة التي تترتب على الصبر على الشدائد. على سبيل المثال، أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم ذات مرة في حديث موجود في سنن ابن ماجه برقم 4023 أن الله تعالى يبتلي كل إنسان على حسب قوة إيمانه. فالمسلم العاقل يعلم أنهم يختبرون لأن لديهم إيمانا قويا، وهذا مؤشر ممتاز على خلاص المرء في العالمين. مثال آخر هو الحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2402. في يوم القيامة، عندما يلاحظ الأشخاص الذين لم يواجهوا اختبارات كبيرة في العالم المكافأة الممنوحة لأولئك الذين تحملوا الاختبارات بصبر، يتمنون لو واجهوا صعوبات مماثلة خلال حياتهم يوم الأرض، مثل قطع جلودهم بالمقص. عندما يواجه المسلم الصعوبات بالتأمل في هذه التعاليم، يمكن أن يؤدي ذلك إلى الكثير من السعادة، لأنه يأمل في الحصول على أجر عظيم في العالمين من الله تعالى. وهذا مثل من يبتلع الدواء المر بسعادة، متوقعا الفرح الذي تجلبه الصحة الجيدة. سورة الزمر الآية 10. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. والحكمة التالية من الاختبارات والصعوبات هي أنها يمكن أن تؤدي إلى الشكر الحقيقي لله تعالى، وذلك عندما يعترف الإنسان في داخله بأن كل نعمة حصل عليها لم يمنحها له إلا الله تعالى، ويظهرون الشكر باللسان بحمد الله تعالى على هذه النعم. والأهم من ذلك أنهم يظهرون الامتنان الحقيقي باستخدام كل نعمة وفقا لتعاليم الإسلام، وهذا بدوره يؤدي إلى زيادة النعم. سورة إبراهيم الآية 7. لئن شكرتم لأزيدنكم. عندما يفقد الشخص نعمة بشكل مؤقت أو حتى دائم مثل صحته الجيدة، فمن المرجح أن يقدر قيمتها، وبالتالي يستخدم النعمة وغيرها من النعم بشكل صحيح، وهو الامتنان الحقيقي. وهذا التقدير للنعم في بعض الأحيان لا يتم دون أن يواجه الإنسان الصعوبات والاختبارات أولاً. الحكمة التالية من الاختبارات والصعوبات هي أنها وسيلة لمغفرة الذنوب. في الحالات التي يفشل فيها المرء في التوبة الصادقة أو يفشل في أداء ما يكفي من الأعمال الصالحة لمحو ذنوبه الصغيرة، فإن الاختبارات والصعوبات هي وسيلة للتطهير. وقد تأكد ذلك في أحاديث كثيرة، منها الحديث الموجود في صحيح البخاري برقم 5640، والذي يقول إن كل مصيبة أو شدة يواجهها المسلم بالصبر تمحو خطاياه ولو كانت صغيرة مثل الشوكة يشاكها. بالإضافة إلى ذلك، فإن الحقيقة المرة هي أنه في حالة مواجهة عواقب خطاياهم، فإنهم يفضلون مواجهتها في هذا العالم بدلاً من مواجهتها في العالم الآخر. إن مصاعب الدنيا لا تقارن بمصاعب الآخرة، ولذلك ينبغي للمسلم أولاً أن يتجنب جميع أنواع الذنوب، وإذا وقعت عليه أن يتوب منها توبة نصوحاً. وإذا واجهوا صعوبات فعليهم أن يظلوا صبورين، ويقبلوا أن ذلك قد يكون وسيلة لتطهير ذنوبهم، وهو أفضل بكثير من التطهير من الذنوب بنار جهنم في الآخرة. الحكمة التالية وراء الاختبارات والصعوبات هي أنها يمكن أن تلهم المسلمين للتعاطف مع الآخرين الذين يواجهون الصعوبات أيضاً، وهذا يمكن أن يشجعهم على مساعدة الآخرين وفقاً لإمكانياتهم. من الأسهل تقدير الصعوبات التي يواجهها شخص آخر عندما يكون في نفس القارب الذي يقصده عندما يواجه أيضاً الصعوبات.
من السهل أن نفهم أن الشخص الذي لم يشعر قط بالجوع الحقيقي من غير المرجح أن يساعد أولئك الذين يعانون من الجوع. ففي هذا الصدد قد يؤدي الاختبار والصعوبة إلى مساعدة الآخرين، وهو عمل عظيم كان من الممكن أن يفوتهم لو لم يواجهوا الصعوبات بأنفسهم. ويرتبط هذا بالحكمة التالية من وراء الصعوبات والاختبارات، وهي فرصة للمسلمين الذين لا يواجهون صعوبات لمساعدة من يواجهون صعوبات. إذا لم يكن المحتاجون موجودين، فكيف يمكن للمسلمين أن يحصلوا على أجر لا يحصى من خلال مساعدتهم؟ ولذلك ينبغي للمسلمين أن يجتهدوا دائما في مساعدة الآخرين في الصعوبات حتى ينالوا تأييد الله تعالى في جميع شؤونهم وصعوباتهم. وقد جاء ذلك في حديث في سنن ابن ماجه برقم 225. والحكمة التالية من الاختبارات والصعوبات هي أنها وسيلة لحصول المسلم على البركة. في العديد من المناسبات في حياة الشخص ربما كان يعتقد أن شيئا ما كان سيئا ثم غير رأيه لاحقا، وفي كثير من الأحيان ربما كانوا يعتقدون أن شيئا ما كان جيدا ولكنه أصبح عبئا عليهم. لذا ينبغي للمسلم الذي يواجه الاختبارات والصعوبات أن يفهم أن فيها فوائد وبركات قد لا يلاحظها أو يدركها على الفور. على سبيل المثال، وفاة الطفل هي صعوبة بالغة واختبار، ولكن من خلال الصبر قد يغفر للوالد ويسمح له بدخول الجنة مع طفله يوم القيامة. وقد دلت على ذلك أحاديث كثيرة مثل الحديث الموجود في صحيح البخاري برقم 1249. وفي هذه الحالة يمكن أن يصبح موت الولد سببا لدخول الوالدين الجنة. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والحكمة التالية من الاختبارات والصعوبات أنها علامة على محبة الله تعالى، وقد نص على ذلك في حديث في سنن ابن ماجه برقم 4031. ولكن من المهم أن نلاحظ أن دليل محبة الله تعالى هو الصبر وحتى الرضا بالاختبار، وهذا المسلم ينال رضوان الله تعالى في الدارين كما سبق الإشارة إليه في آخر هذا الحديث. والحكمة التالية من وراء الاختبارات والصعوبات هي أنه كلما زاد الابتلاء والصعوبات كلما اقترب الإنسان من سنة الأنبياء عليهم السلام، حيث كانوا أكثر ابتلاء. وقد ثبت ذلك في حديث موجود في سنن ابن ماجه برقم 4023. وكلما كان أقرب إلى سنة الأنبياء عليهم السلام كان أقرب إلى الهدى والقرب من الله تعالى فيهم كلا العالمين. ولا شك أن هذه نعمة عظيمة ينبغي أن يفرح بها الإنسان، وهذا من أسباب سرور السلف الصالح في الابتلاءات والمصاعب. وفي الختام، من الضروري للمسلمين اكتساب المعرفة الإسلامية والعمل بها حتى يتمكنوا من زيادة صبرهم في أوقات الصعوبات والاختبارات من أجل الحصول على أجر لا يعد ولا يحصى في الدنيا والآخرة. سورة الزمر الآية 10. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.